كان هناك رجل تزوج من فتاة لا يحبها ولا يكن لها أي مشاعر، وكثيرا ما حاول أن يحبها أو يعجب بها ويتقرب منها، ولكن جميع محاولاته باءت بالفشل. وفي يوم من الأيام قرر مصارحتها بشعوره نحوها بعدما أصبح يعيش يوميا في الإحساس بالذنب والخيانة وهي لا تستحق منه هذا. وبالفعل جاء في يوم من عمله وكانت هي في ذات الوقت تحضر له الغداء، ولكنه تجاهله تماما وقال لها أنه يريد أن يتحدث معها في أمر هام. فأصابها بعض القلق وأصابه هو بعض التردد، ولكنه حزم أمره وقال لها على الفور: أنا لا أحبك وأحب امرأة أخرى منذ زمن طويل، ولكني لا أستطيع أن أجمع بينكما سويا، ولذلك أنا مضطر إلى الطلاق. وقد أدهشته ردة فعلها، فقد كانت منافية تماما لكل ما توقعه. فهي لم تغضب ولم تسر ولم تتهمه بالخيانة، بل اكتفت فقط بابتسامة هادئة وقالت له: أنا موافقة على الطلاق ولكن بشرطين. تعجب من كلامها ولكنه رد: أنا موافق على كافة شروطك، وسأرد لك كافة حقوقك المادية، وسأترك لك أيضا هذا المنزل لتسكني فيه. قاطعته بهدوء وقالت: الشرط الأول هو أن تؤجل طلاقنا لشهر آخر حتى ينتهي ابننا الوحيد من أداء امتحانات نهاية العام حتى لا تتأثر نفسيته ودراسته. والشرط الثاني أن تحملني كل يوم بين ذراعيك من باب المنزل إلى حجرة النوم ولمدة شهر كامل. تعجب الزوج كثيرا من الشروط التي وضعتها زوجته، ولكنه وافق على أي حال، حيث كان مستعدا لفعل أي شيء فقط حتى يتخلص من قيود زواجه ويحظى بحب عمره، وهي الفتاة التي تعمل معه في شركته ويكن لها مشاعر الحب الحقيقي والتي ظل يتمناها دوما. وبالفعل أجل الزوج قرار طلاقه لمدة شهر، وكان طوال هذا الشهر يقوم يوميا فور رجوعه من العمل بحمل زوجته من باب المنزل وحتى حجرة نومهما، وهي تطوق عنقه بذراعيها وتقبله في هدوء وبابتسامة رقيقة. وبمجرد أن يراهما ابنهما الذي يبلغ من العمر 10 أعوام يقفز نحوهما ويظل يلعبان سويا ويضحكان كثيرا ويستمتعان بمرور الوقت. ومع مرور الأيام بدأ الزوج يشعر بشيء غريب نحو زوجته، فقد شعر بعاطفة لم يشعر بها سابقا. وبعد أن كان يحاول دائما الابتعاد عنها بدأ يكن لها مشاعر حب وحنين حقيقية، وبدأ يعد الأيام القليلة الباقية ويريدها لو تنهمل قليلا حتى لا يرحل عن زوجته الحبيبة. وحينما انتهى الشهر كانت زوجته قد تغيرت كثيرا، فقد نحف جسدها بشدة وشحب لون وجهها، فبدأ يقلق عليها وشعر أن هناك شيء ما يحدث، فقرر أن يصارح حبيبته في العمل أنه لن يترك زوجته التي يحبها، فصفعته على وجهه واتهمته بالخداع والغرور، فقد صدم من رد فعلها كثيرا. وفي هذه اللحظة تبين له حقيقة شخصية زوجته الرائعة، وقد ندم كثيرا على ما قاله لزوجته، ولكن الوقت قد فات
فقال هي تظن الآن أنني لا أحبها وأنني أحب فتاة غيرها. وبعدها رجع إلى المنزل فوجدها نائمة على الأرض في حالة إعياء شديدة وإرهاق شديد، فجلس بجانبها في ذهول وقلق وعيونه تنهمر من البكاء. وفي هذه الأثناء صارحته زوجته أنها مصابة بالسرطان، وقد أخبرها الأطباء أنها سوف تموت بعد شهر واحد، ولهذا كتمت عنه الأمر وأرادت منه أن يؤجل موعد الطلاق حتى تتمكن من قضاء أيامها الأخيرة بقربه. وكان الهدف من طلبها في حملها كل يوم هو أن يشعر ابنها أن أباه يحب أمه كثيرا حتى لا تشوه صورته أمام ابنه عندما يذهب إلى زوجة غيرها. وقد فارقت الزوجة الحياة بالفعل، وظل هو يبكي ويتألم بعد أن فقد جوهرته الثمينة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.